عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ توحشتكم. اليوم جيت نشارك معكم تريد تاع والهاصه ولا الرقاق. كما كنتو تشوفوا هنا، بعد ما عجينا العجين خليناه رياح ودرنا هنا قريصات ودرناهم بالزيت فوق الطابله كما تشوفوا، باش التريد تاعنا يريح bien ويقد ينحل لنا غاية. هنا كما تشوفوا هذه هي التراده اللي تردوا بها التريد ولا الرقاق. شحال من واحد ما يعرفهاش. بالنسبة للاخوات المغتربين اللي في الخارج، هذه هي التراده. هنايا البنات نحلو التريد تاعنا كما راكم تشوفوا بالزيت، toujours بالزيت نحلوه كما تشوفوا. هنايا نديرو الفال تاع العام الجديد باش يقولوا يدخل علينا، باش يدخل علينا غاية. ومازال ان شاء الله تاني نجيبوا هذاك مكسرات، حلويات، وباش العام تاعنا يخرج بخيره ويقولوا يخرج غاية. هنا كما تشوفوا نحلوا العجينة تاعنا الاولى، ديما تخسر كما حنا نعرفوا، دائما الاولى ما تخرجش نيشان. هنا البنات كما كتشوفوا انا نحلو فيها باش نحطوها فوق التراده تاعنا. ما راكم تشوفوا، ان شاء الله كامل يعجبكم البنات تريد تاع والهاصه. هنايا كما تشوفوا نرفدوها باش نحطوها فوق التراده تاعنا. مانيش عارفه كيش مسمينها في المناطق الاخرى، بصح حنا عندنا هنا في المنطقة تاعنا مسمينها التراده اللي تردوا بها تريد. كان اللي ترد فوق الطاجين، كان اللي ترد فوق الكسكاس، كان اللي فوق الكوكيطه، كل وحده كيفاش. هنا كما تشوفوا الاولى toujours تجي ما تجيش مسقمه كما تشوفوا. المهم l'essentiel هي ما هو ماشيش طياب، بالخف يطيب مع التراده تكون حامية وتكون مزيته، بالخف يطيب. هنا البنات كما كتشوفوا نوليو نحلو ال deuxième، نحلو ال troisième، حتى نكملو كامل الكمية، وترافقوها مع المرقه تاع اللفت والمرقه زروديه، لفت، حمص، وتسقي والدجاج ولا اللحم وتسقي به التريد تاعك. هنا البنات كما كتشوفوا نكملوا كامل العجين تاعنا اللي راه عندنا كما راكم تشوفوا. كملوا كامل هذوك العجين تاعنا، و toujours هذا التراده نديروا لها الزيت باش ما تنشفش، الحبات تاعنا يطيبوا بالخف. هو البنات بالخف يطيب، ما شدش الطياب. ان شاء الله كامل ديروا الفال تاع العام الجديد وديروا الزيت، ريحه تاع الزيت في الدار تاعكم باش العام تاعكم يجي بخيره ويجي فيه الخير والخمر كيقولوا. هذا هو البنات التريد، يبغي اللمة، يبغي هكا العائلة ملمومه ويديروا التريد والضحك والزعاقه، ويجيبوا هكا شغل يديروا هكا يفرحوا باش العام تاعهم يجي شباب ويجي بخيره ويجي محلى اللمة. بصح كلش راح درك، كل واحد راه يدير صوالحه هكا، يدير التريد ويدير هاد الصوالح، كلش يديرها وحده في الدار، في داره مع ولاده وكاع، كل واحد الله يحسن عونه. والتريد قالك كما دارتها العام شا ياكلوه ولادها. هذه هي البنات، المهم كيما يجي، المهم الواحد يدير وليداته هكا ويفرحهم، خما يبقاو يشوفوا غير عند يشوفوا بعينيهم ويشموا على الجيران وكاع. هنا البنات بعد ما كملنا كامل الكمية، ما بغيتش نكبر لكم الفيديو، درت لكم غير مقتطفات صغار. هنايا كما كتشوفوا ها هو التريد تاعنا بعد ما جا شباب البنات، ان شاء الله كامل يعجبكم. ها هو البنات هنايا التريد تاعنا. هنا البنات رانا نلم فيه هكا، خدموه على شكل roulé، لموه هكا ونروليوه باش يقعد رطب ويقعد محافظ لنا على هذاك الزيت تاعه. ان شاء الله كامل ديروا لوليداتكم هكا، شهيتكم في الجنة. ان شاء الله كامل يعجبكم، ديروا وليداتكم كيما هكا. اللي يشريه تاني ما عندهاش الوقت باش يخدمه، كان اللي تشريه واجد، كان اللي تخدمه، كان اللي كل وحده وكيفاش ولا الظروف تاعها. هذا هو البنات التريد تاعنا تاع اليوم تاع الهاصه، ان شاء الله يعجبكم. فيديو خفيف ظريف، بغيت نوري لخواتاتي ونقول لكم فال تاع العام الجديد. هو يبدا التريد من دروك حتى لشهر جانفي، هذا غير تريد. حنا هذه المرة الزاوجه وحنا نتردو، ماشي المرة الاولى، المرة الثانية ان شاء الله مازال نزيدو الثالثة ان شاء الله. الله يكثر علينا الخير يا رب العالمين. هنا البنات كما كتشوفوا ثاني نلفو فيه هكا ونروليو فيه كما كتشوفوا. هنا كما كتشوفوا نلمو ثاني هذا ال rouleau الثالث. وهذا هو البنات الطبق تاعنا تاع التريد تاع نهار اليوم. بغيت نشارك مع خواتاتي وان شاء الله كامل ديروه. هذا هو وقته، وقت التريد. ان شاء الله يعجبكم la vidéo تاع اليوم. لكن مشتركة جديدة ما تنسايش تدعميني في القناة ب les j'aime، les commentaires، كلمات محفزه. رغم فيديوهاتي ما مشي يطلعوا، راني غير نبارطاجي وما يطلعوش. ان شاء الله ربي يعطيني القوة باش نكمل في هاد les فيديوهات، لاخاطرش ça y est كما حنا نقولوا ضعفت. كي تشوف les vidéos هكا ما يطلعوش ما تقديش شغل تضعفي هكا، تكرهي، ما تقديش تزيدي تبارطاجي. المهم بغيت نشارك معكم هاد la vidéo تاع اليوم، والاخوات اللي يحبوني ان شاء الله يديروا لي كلمات شغل هكا تزيد النشاط والقوه، خاطرش راني ضعفت ما وليش كامل نفكر باش نحط les vidéos. ان شاء الله ديروا لي هكا ال courage باش نزيد نحط ان شاء الله. هكا لي البنت اللي تبغيني تقفزني شوية، دير لي شوية courage. ايا نقول لكم في الامان الله. لا كليتوه بالمرقه ودرتوه، كليتوه بالمرقه تاع اللفت تاع الخضر واللحم، نقول لكم بصحاتكم. وإلا درتوه باش شربتوا لاتاي ولا قهوة، نقول لكم ثاني بصحاتكم. شهيتكم في الجنة. في امان الله.